السلام عليكم ورحمة الله. L'équipe محلات رحيم ليكس، arrivage واحد اخر فيه شوية صندالة l'homme، فيه ال cadet، فيه fillette، فيه ولاد. عندي في ال claquettes، في l'orthopédique، عندي training في الباهي، training في اللي تحوسوا عليه، معقول في ال prix تاعو. تبعوا معايا الفيديو، بسم الله. عندك صندالة دي تاع الولاد، هذه صندالة مفينية ربي يبارك ما شاء الله، تلبس mixte. عندك ال bleu وال noir تاعها يلبسوا mixte. عندك هذه تلبس fillette، ال prix تاعها 35000. ال pointure تاعها من 20 حتى 30، من 20 ل 30، 35000 باطل بلاش. عندك هكذا في لاديداس، فيها واحد ال quatre ولا cinq couleurs. هكذا في لاديداس، ال pointure تاعها من 40 حتى ل 44، حاجة خفيفه، السميله تاعها طرية خفيفة ريشه خويا العزيز. هاي خويا ال prix تاعها 140000، 140000. شوف la finition خويا، سلعه ما شاء الله خفافي، فيها ال bleu. عندك هكذا تاع الولاد، عندك تاع الولاد هذه السلعة مفينيه ما شاء الله، مكوليا والخياطه تاعها دايرة عليها ساير دايرة، تسمى solide à vie de la vie خويا العزيز. فيها هكذا noir وفيها ال bleu nuit. ال pointure تاعها من 24 حتى ل 35. هذه ال prix تاعها 130000، 130000 خويا، سلعه ما شاء الله. ال claquettes هذه تاع l'homme l'orthopédique عاودت دخلتنا بقوة. ال prix تاعها 170000، pointure تاعها من 40 حتى ل 45، سلعه ما شاء الله. نوليو للوز، عندك training هذه pointure تاعها من 40 حتى ل 45، من 40 ل 45. فيها deux couleurs، فيها هكذا وفيها الروج. هذه السلعة ما شاء الله تاع خدمة، تاع تبياش، تاع entraînement، تاع صوقة، حاجة loose خفيفة ربي يبارك، fraîche تاعها orthopédique. ال prix تاعها 180000، 180000. عندك هكذا ال mocassin هذه في ال noir، في ال black، pointure من 40 حتى ل 45، سلعة نقية ما شاء الله، حاجة خفافي loose. هذه ال prix تاعها 180000 ثاني. كي عندك هكذا simple وعندك هكذا بالسيرة ما شاء الله، أناقة ربي يبارك. ال prix 180000، حاجة صيافي loose ما شاء الله. مرحبا بكم في محلات رحم ليكس.